السلام عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله، كنتمنى يعجبكم. اذا عجبكم ما تبخلوش علي ب j'aime واشتراك اذا كنتوا جدادين في القناة، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخلوا لي كومنتيرات اللي مزيونه وغنقراهم ان شاء الله كاملين، وخليكم معنا في هذا الفيديو. مغربي مغربي 100%. السلام عليكم دراري، what's up، good morning. بسم الله. بسم الله. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. رب العالمين. ربي العالمين. العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب رب العالمين. بسم الله، بسم الله، توكلنا على الله. قول وليدي بسم الله، قول vai mangiare. Mangiare. E parla con nonno buono mangiare. Buono buono buono. Guarda، وعد كل من قدامك، عد كل منا من قدامك، من هنا، così qua، no così. Ah, ok. Qua, capito? Non ho problema. Capito, capito, capito. No, Capito. scusa, vai. Capito, qua io. Ah, qua sì, e io mangiare così, Aziz mangiare così, tu mangiare così. Ok. Capito? Capito, capito. Capito? Allora vai, mangiare، بسم الله. Vai. بسم الله. اهلا وسهلا الى اسكتلندا والى الجمال ديالنا. واش كاين المهم عندهم الرجل الاقدام مزيان للثلج وللبرد. واش كاين رايكم فيهم؟ زوينه. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا سميتي موصف، انا ولد الرباط. انا تا؟ انت سميتي؟ عزيز؟ انا سميتي. انا سميتي. لا، حتى انت يوتيوب. انا سميتي. انا سميتي. كالي. كالي. انا سميتي منصف، مرحبا بك في الرباط، مرحبا بك في الرباط. شكرا. برافو عليك، برافو. انت مغربي ولا سنغالي ولا ما هو مفهوم ولا؟ بلاد كامل. انت كامل ما شاء الله. لا، انا تولدت في السنغال وجيت في كوت ديفوار وطلعت في المغرب. ما شاء الله. عادي. وبابا وماما كل شيء؟ الحمد لله. بخير؟ الحمد لله. انت فين؟ انت الخرا ديال المغرب دارجه ولا مالك هاك؟ مقدم تقول تتكلم في المغرب ولا شنو؟ كلام خايب هادي. انا ما فهم والو والله. هو كيف تفهم؟ ما فهم والو والله، ما فهم والو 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 انا. مزيان. مزيانه. كتفهم. ها. كتفهم بزاف ولكن مش الحمد لله شويه، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله انا. ها، انت سميه؟ انا. آه. صوفيا. وبابا سميتو. وصافي نقول لها ما كنلصق ليا نزيد شوية الماء. عرفتي كانت فازقه، كنت كنديرها فازقه بزاف، كنبغي نحطها. خصها تكون جارية. وهذاك شوف ما جارياش واحسن ليا كت راه جارية. كيفاش جارية؟ ما جارياش، شكون اللي عندك جارية؟ عرفتي ماما حبيبه شنو كتقول؟ عرفتي شنو غتقول؟ زعما انت كنتي كديريها جارية، ولكن ملي كتقلبيها كتقرصيها بالزربه. انت ملي كتبغي تقرصيها شنو كيوقع لك؟ وكيحرقوا لي يدي بعدا هذا الأول. وكله كيولي طبعي ديال يدي براسك، كله كيولي هكا، ما كاينش شي حاجة بلا كنبغي نقلبو كاين جهة وحده ديال بلا، عرفتي ما فيه حتى شي زعما حتى شي صباع. ديال السميده بلا وناشف، والاخر كله في الشكل كله بحال هكا. ولكن دابا صرعتيهم هذا الصغيورين. مغربي عشيري. Where are you from? Mexico. Oh, you support Morocco? Yes. This is already. I love. We are here in Morocco. We're in Casablanca. We've done the flight, 9 hours, easy flight. Now we've got to get a train all the way up to Tangier, literally across the country. This is a journey, but we're going to be watching Flamengo versus Al Hilal tonight. I'm buzzing. I promised the Moroccan fans after the World Cup, I'm going to come to Morocco. And here we are. ديما مغرب. We're here in Tangier, our first time in Morocco, first time in Africa. You know what? It is beautiful here. Morocco is beautiful. ديما مغرب. Yeah, ديما مغرب. ديما مغرب. Do you like my t-shirt? Bro, I love it. ديما ديما مغرب. I've been saying Tangier. How do you say it? طنجة. Tanger. Tanger. Tanger? Tanger. Was that good? Tanger? طنجة طنجة. Alright, we're in Tanger. Yes, sir. Classic Moroccan tea. I'm a fan of أتاي. Come on, bro. Love the shirt as well. See, I have to be honest with you, Morocco's different. Some of the stuff where الحمد لله، بعد ما صلينا صلاة المغرب. واجتمعنا في الصالة اللي بطراز المغرب. وطلبنا الشاي وعملوا لنا هو على طريقة أهل المغرب. ولبسنا تيشيرتات وكابات. المغرب. فقلنا افتح لنا الماتش نشوف بقى مباراة المغرب. وندعي ربنا ونقول يا رب انصر. انت شجع الله عايز هذا عايز سؤال. بشجع المغرب. اذا امه كامله من الاطلسي الى المحيط. هذا الجزائري يقول انت مروكي مش سوري، يعني مغربي مانك سوري. يا سيدي والله افتخر. وعاش المغرب، عاش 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 المغرب، عاش عاش. ومن ودي احلى تحيه للمغرب من الحريه، فرقة الدبكة الشعبيه. وعاش المغرب، عاش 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 المغرب، عاش عاش. ويا مغربي لا تهتم وشبابك شب. اللي يكون مريض ولا نفسيته تعبانه يروح المغرب، لا اي مرض ولا اي شيء ابدا، راحه نفسيه طبيعيه. اذا ظهرك يعورك، اذا جسمك يعورك، تعبان، روح المغرب. والله. والله العظيم انك ترد، شو اقول؟ بس بننزل المطار. من تنزل المطار وتشم أثرة. بس هو المغرب إيه. خلاص، بلد جميله، وانا انصح كل العالم يروح. زي يمكن انت ما تعرف تتكلم مغربي. وانا كيف ما كنقول، البلاد ديالي خويا عزيز علي بزاف، ما نهدرش، نهدر البلاد ديالنا، الهضره ديالهم. اخويا. ومشيت عنا وفين غبرت علينا وصار لك 2 سيمانه. انا احس هذا 2 سيمانه هذا مغربي. مش مغربي يا اخي، مش البلاد ديالنا اخويا. مش بلاد ديالكم؟ لا، جينا في بني ملال، مرحبا فيك النهار الكبير، طيب لك الطاجين، لحم بالبرقوق، الزيتون الخضر، وتجي عند الوالده تهلا فيك مزيان، طيب لك جوج دراري، جوج برارد. جوج برارد. جوج شو برارد. يعني؟ واحد مشحر وواحد بالتخليطه. بالتخليطه. يا هذا حتى مغربي يا اخي، طلعنا يضحك. على المغرب، أنا لاجئ سوري، بلادي فيه حرب، بلادي فيه حرب. قدمت طلب للمغرب، قلت لهم أنا متزوج مغربي وأبغى تستضيفوني عندكم، أعيش ببلادكم. أعطوا أولادي، قالوا لي مرحبا، دخلوني المغرب. أنا سوري، دخلوني المغرب وأعطوا أولادي الأربعة الجنسية المغربية. من حق المغرب أن أدافع عنه أم لا؟ من حقه. الله يطول بعمر جلالة الملك محمد السادس والشعب المغربي، والله يعز المغاربة، جزاكم الله خير. أي بلد تحترمني، تساعدني أنا وعرضي وعيالي، جزاهم الله خير، والله يعزهم والله يوفقهم، وسنبقى مدافعين، ولذلك راح أظل أدافع عن ديما مربوحة خويا. ديما مربوحة خويا. هنا يا خوتي كنكون وصلنا لاخر الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم. ما تبخلوش علينا ب j'aime واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم، تلاقاو فيديو جديد.